قبل الندم وقبل التبرير وقبل الحزن على الرحيل، اجعلوا من تحبون أولوية، اكرموهم في حياتهم قبل مماتهم، كونوا بجانبهم، خففوا عنهم، امنحوهم وقتكم بوجودكم معهم. الموت حق وقد يسلبك الموت أعز ما تملك من غير سابق انذار، لتكن لديك شجاعة الاعتذار وقوة التسامح، تنحى عن عنادك أو كبريائك، لا تغرنك الحياة ولا تتعذر بالظروف، فالموت كفيل بأن يكويك بنار الفراق. قبل يد والدتك وقبل رأس أبيك، حذار من أن تجعل وجودك معهم واجب ممل، فهم يفهمون ويشعرون. الآية الكريمة تقول: واخفض لهما جناح الذل من الرحمة، وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.